فادي. هيا وقعد خلاص. والله عندنا ما يدار هاي وقعت بس يعني وين وقعت؟ شلون؟ يلا عمي. وينها؟ طارت. بينتها في ام ريشه. هلكت عرضي معي يا زلمه الطخاش، قول لي مش مرتاح خليها تطير يا زلمه اذا ما هلكان وتعبان. اذا انت قاعد بترجع هيك للطخاش يعني. بس سلكة مغطية شوي بس تتحرك. استنى يا زلمه. يا الذكر ما هذا الذكر الثاني الأكبر. بسم الله ما بتجيش معي. لا راح ينجرح ويطير وما استفيدش منه. استنى شوي.